راهو هو الشيء هذا راهو هو c'est un trouble hormonal. راهو فما حتى هو تجيش فما ولا حاجة. تاكل برشا فما دجاج في تولي عندك في ال nature. تولي عندك برشا استروجين في بدنك. تاكل برشا دجاج. صحيح. الدجاج فيه هرمون انوثه برشا. صحيح، يا ذكر يا انثى، بالرسمي تحكي دجاج الماكينه، دجاج الماكينه. اي، كل استروجين. انت في الطبيعة يا ذكر يا انثى. عميقة هذه. صحيح، يا ذكر يا يا انثى. حتى في معناها العرس. انت من الصغر. حتى كي تعرس يا حافصي، حتى كي تعرس، جنس المولود اللي باش تجيبه تنجم à quelque part تتحكم فيه. فما هاي ماكله تو في معينة جديد تاكلها ولا هذاك شنو كله هذه مخاطر، تحفز مخاطر. انك تجيب ذكر ولا تجيب انثى، معروفة الحكايه. اما اسمعني مالك. باهي، في ال taux de croissance نتاع ال bébé. قبل ما يعطوك السكسي هوني لازمك تتعدى على طبيب تشوفوا لك هرموناتك في البدن، اذا كانت فين 50% هرمونات انثويه راك تاخذ سليم. فهمت؟ نسبه الاستروجين اكثر من التستوستيرون في بدنك، فعندك الحق تكون تخاف. تستوستيرون. تاخذ، فهمت؟ كل واحد وكيفاش. تو انت تدخل مانيش عامله مكياج. هذاك يا وليد، هذاك هو اللي كنت حبيت نقوله الوليد. انت كانت عندك لحية. وليد، لو فما حاجة من الصغرى مانيش يقبل ما نسبه عندكش كثر. لحية يا علاش؟ حفصي. خاطر عندكش التوم تاع لحية. الماكلة غالطه. كملت. فما ماكله غالطه قاعدة تتاكل، fast food اخر، السكر برشا. c'est possible والله، c'est possible، خاطر ناكلوا حاجات الحلوة تعمل trouble hormonal. مثلا كي نيكيتا ذكر كانت، مع الوقت، مع الماكله، مع هي قابله بدنها باش تولي هكاكا ça y est. هي ما انا مش نزرخ، انا من تولدت هكذا ومش عامله تجميل انا هاو. تولدت هكاكا، مع الماكله، مع انت قابله، انت قابله باش تكون هكا، انت قابله، عندك باينة نسبه شوية هرمونات ذكر نيكيتا مبدلة. فيها شويه، فما شوية كي تشوف. صحيح، لا لا، صوت انا لا، هو ده نيكيتا ظاهره de base ذكر. تولي. انا ما نبدلتش حتى شيء. حافظ، نيكيتا ظاهره de base ذكر. مانيش عاملة. مبدله العضو التناسلي. مانيش مبدله حتى شيء، مش عامله حتى شعري حتى. ماهوش مبدل، ماهوش travesti هو. هذا هو c'est un homosexuel. هذا وجهي عطيه لي ربي، مانيش عامله تجميل. مش قلت لك بكري عندي كاوتشو. انا نقول لك حاجه، انا انسانه انا متصالحه مع عنده نفسي، كاوتشو. مانيش نبدل يا في حفصي، راهو physiquement راهو كيفي كيف، غير شنو عنده ميولات مختلفه. خليته هكا عنده فازات. هو نيكيتا طلع معايا قبل، قال لي راني زوز passif و actif، معناها زوز. انا نيك ونايك، كاين نيك ونايك، كاين انا حفص نضرب. برايك. انا حفص نحطه normal. باهي ليك انت، شكون الشخصية ما فما actif passif versatile فما. استنى، خلينا نسالك دي لحظة يا جماعه، ندورها نفدلكوا شويه. باهي ليك انت، جاوبني توا، سمي لي شكون في التيك توك هكا tu trouves beau gosse، هكا كان تلقى تضربوا فيه ولا يضربوا لك؟ ليه؟ ولادنا كلهم حاله وجوهم. انا نحب رجل مجيد، نحب واحد يبدا مثلا. يا ولدي يزي، راني في تونس يا وليدي تربح. 44. ها؟ يزي، في تونس تتربح ليش شنقلوني. تراب الوطن، سايبو سايبو. بالله احكي لنا هذيك. اما نقول لك ما عادش يركزوا تو على التيك توك، تعرف علاش ركزوا على التيك توك؟ خاطر جيت الحرب كلها والمشاكل الكل ضد الرئيس من التيك توك، في السياسه، فهمت؟ كان عندهم باش يشدوا العباد الصحاحه، ما هما شكون جابوا؟ العباد اللي اكثر عباد عندها نسبه vues في تونس خطفاهم هكا، كلهم روحوا. يا حفصي، كتبوا لي هنا الحفصي ضعيف، ما فيه شيء. ما فيه شيء الحفصي. شبيك مركز معايا انت نيكيتا؟ لاباس؟ نضربهولك. الحفصي. فدلك عليكم فدلك، باش تكرس عاد. يا نيكيتا، بالله خليني احكي لنا يا جماعه. نيكيتا، قول لي c'est quoi ton style؟ فماشي هكا à peu près، هكا يقرب شوية ال ton style، هكا تحب كيما قلت. والله تنقول لك حاجه، يجي نقول لك حاجه، انا بعد ما عشت التونسي هذوما نعرفوا جماعتنا معناها. من جماعتنا اللي بعد ما عشت في البرازيل، latino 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 stop. برا وليد عمي قال له تضربت فيه. ليه ليه لهنا في التيك توك احكي ما عادش بعث لي حد يعني، ما عادش بعث لي حد. ما بعث لك حد؟ وين بعث لك؟ قاعد نحكي ما في شكون مخليف. مثلا الحفصي يعجبكش الحفصي مثلا؟ ليه؟ ها non، نفدك معاه نقول لك. مالك يعجبك؟ مالك. مالك يعجبكش؟ مالك. ما ليه صعيب. شرير يلا. يعمل لا صعيب مخزر، هو يعيش في تونس، ماذا بينا نتفادوه، حتى انا نحب نروح. انا تعرف باش نساعدو خاطره مثلي. العوق. ناضل ومقاوم. عالطاير راهو العوق راه. مثلي مناضل ومقاوم زوز مع بعض. ما لا لا لا، العوق اللي تحكي على العوق. العوق ليه مخي بو. العوش قولك فيه، العوش صاحب وليدو، العوش صاحب وليدو مش قولك فيه هذاك. العوش. صاحبي عرفت طلع من فمك. هذاك شبيه؟ لا لا، العو محلي زبو صحاب وليدو سيب علينا من ليه العو، ليه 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 لسانه اللطف العو. هاي الشكوك زادت يا جماعه، هاي الشكوك زادت. واحد جاي يكتب لي عند شنيا بسبوس، ما نحبش الرجل، قلت لكم نحب رجل ضعيف، تقول لي بسبوس كرشو كيف انا كيف تقول لي حب بسبوس. بالحق اعطينا بالله نيكيتا، سمينا هكا اسماء. بالله سمينا شكون ال streamer يعني. اعطيني انت مثلا كولومبي، كولومبي، كولومبي ولا كيفاش نسمي؟ كولومبي، لا تربي. انا تيك توك ندخلوا تيك توك نضيع وقتي انا، راه مش بندخلوا باش ندخل مصاري، ما على باليش بيه تيك توك ومصاري تيك توك ديما يطيروا لي كونتواتي انا. كولومبي يعجبك؟ بعد من مالك انا ضربه ضربتين يطير لي ال compte. كولومبي يعجبك؟ لا والله ليه اكثر مخك يقف. حتى انا ديما يطيروا. كاكاشي، كاكاشي يعجبكش؟ كاكاشي هانو ضعيف وطويل. كاكاشي للسون ندخل في الملايين، مش ما مشيش عملش اللدغه. كادير باي، كادير كادير. شكون كادير؟ streamer كادير. هذاك اللي يطلع مع ضحى كادير. كادير عزيزوس قالوا. دخلوا في نيكو، مش باش نعطيه. علاش مش باش نعطيه؟ ما نحبش الراجل لحاس برشا، ما نحبش الراجل. ها نقول لك نحن شخصيتنا قوية العطايه، تعرفوا علاش؟ هذا نقول لك علاش شخصيتنا قوية العطايه، خاطر الرجال نشوفوهم في الشارع لبرا ويجونا للدار باش يكونوا معانا يكونوا زليل. علاش؟ خاطر نحن الفانتازيا. انا قلت لي اسم قبل يعجبك، انا قلت لي اسم قبل يعجبك تحب نسميه الفانتازيا. مخزلي اللي الراجل اللي ما نجمش يعملوا مع مرته، خاطر عندنا رجال تحب السقي، عندنا رجال تحب البول، تحب رجال كليب، فهمت؟ ما نجمش يعيش الفانتازيا مع مرته، مع شكون يعيشوا؟ يعيشوا. انا فما واحد قلت لي راهو يعجبك قبل نسميه streamer. سميني ترى نعطوك عجبني ولا مش قلت لي الددو يعجبك؟ تقوح. لا مش اسمع الددو. الددو بتاع باش تضربه، باش تعمل معاه واحد. الددو معرس بمرته. الددو بتاع تعطيه ولا تاخذ من عنده؟ لا نعطيه ناخذ منه، حتى نتاعو ناخذ من هكا الددو مسكين. ها؟ اما المشكلة فاش عرى روحه هو طلعت كي قال لك كذا ما يخاف. شنو رايك في الخال؟ انا نتاعي راقد اكبر نتاعو. شنو رايك في الخال؟ الخال جبري برشا، الخال ذاك نتاع واحد باش ايش عندك يحكي لي ايش عندك فيه؟ ما باش يضربوا فيك ولا الخال مثلا واحدة تبدا عايشه في الغربة ومش شاهيه عصبه تونسية تمشي الخال. علاش؟ الخال كي نيك بشماتك، عرفتك الجبري ينيك بشماتك يدخل، فهمت؟ دازيلي ميبون حبي دازيلي نعرفه انا وقت اللي كنت نعرف في ترمتي في باش تطلعوا التراب. نزمر عليك يا الخال. الدازيلي كان يهز فيه بطلونه اسمها سيف تسينك فنتلين في سوسة. الدازيلي حبيب قلبي يكذب عليكم انتم تويكا في التيك توك الدازيلي. اما هو عطايا. منير السعد شنو رايك في الدكتور منير السعد؟ هز عليا ما تو تحب تعمل دكاترة. شكون هذا؟ اسمع قالوا لك دانترو دانترو دانترو، ايش قالوا لك دانترو؟ شكون دانترو هذا؟ ما نعرفوش دانترو. دانترو هذاك اللي في الكويت هذاك. فادكم يا جماعة ما نعرفوش. احلى تيجا جاتوزو، قالوا لك جاتوزو. ايش رايك في التيجا نيكيت؟ ايش رايك؟ ما تقوليش ما نعرفوش التيجا هذيك. non التيجا ليه طلعت معك النهار كنت عرفت معاه. ما تعطيش التيجا. ما نحب نقول لك نحب راجل جواد وانت تقول لي تيجا. انا ترمتي الفرق قدامه هاو. ما نحبش الراجل عنده كرمه. هادي راهو يحل بيك حفلة، راهو شي فيك يحل ولا شي داك شي يقول شي حل شي حل بيه حفلة، شي يقول نيكيتا ميبون، انا راني ميبون. ثلاثة وردات. اش باش تقول انت؟ يقول يعطيك عصبه، انا ما وليت ميبون، انا محطوط في العصبة. يقول لي برا نايم يدعي لك بالخير يا ولدي. كلها اسمع، كلها تكتب لك جاتوزو، كلها تكتب لك جاتوزو. جاتوزو حتى انا جاتوزو نهار من نهارات. normal هو ينيك في العطايه جاتوز. معناها نجم نشوفوك يسالوا فيك على صار. نجم انا بالرسمي نقول لك حاجة. اي جاتوزو. بالرسمي بالرسمي يلعب يلعب بالرسمي تبع. شكون يتبع؟ على جاتوزو. من الكلام اللبه صحيح. قالوا لك خليل الصفاقسي، ايش قالوا لك؟ ليه خليل ليه حاله؟ حاله. ونقول لك الترمه، الراجل عنده ترمه، راجل سنين خشين ما نحبوش. علاش تقرا في الكومنتات؟ شبيك حفصي الكلام ولد وقته راه ما عادش تقرا. يا مرحبا. مارفن مارفن ماكش متكلماني راه. مارفن داي مارفن، ايش قالوا لك مارفن؟ مارفن معرس يستعلي صايب عليا، تحب تخرب له داره. لا مش معرس، مش معرس. شي وخي خاف مدعى له ليا انا ما يدعى عليا بيا مرته ان شاء الله لاباس. لولو دعى له ليا. نيكيتا باش نسالك سؤال صعيب، باش نسالك سؤال صعيب على الاخر. كان جارح وبالرسمي كلمتك ما تقولها. تو كان تجاوبني على تخلص ما السؤال هذا. خاف من حد انا ما عرفتش. باهي، اسمع، لا، خلينا نكمل لك سؤال، لحظة يا جماعه. باهي نيكيتا، انا نعرف selon ton expérience، selon هكا نظرتك وعينك وكذا، شكون اللي تحسهم هكا susceptibles انهم معناها، فهمتني، هكا ما يقولوش ليه نقولوا نحن؟ الشعب العربي التونسي الكل من غير ما نحكوا لا logique. عاد، مش تو كي تبدا بالع يبدا يجي واحد.